اليوم هنا والله يم الجماعة سوي لنا طلي. طلي اليوم جايبينه. اي والله غدانا طلي اليوم، تشريبه او طرشي وصاعد للسماء. بالعافية. الله يعافيك. تجي انا تجي، عرفت انت لو هيجي. اي عرفتك. منو انا؟ استاذ حسين. ايوه خرب عرضك. هذا شلون عرفنا؟ ها يا لوتي ها؟ استاذ انت انسان كبير. عافية والله ونعم منك عمي، والله تعرف الوادي ما تيه. والله عندك خوش انسان انت. والله راح نسير عليكم، راح نسير عليكم، سووا لنا نعيه. بخدمة لا بحير مو نعشه، شنو نعشه؟ وين تبي كان حاتم الطاي بعران رحاي. ولك تعرف الوادم انت والله عمي، خوش عندك ذاكره. معزوم عمي، معزوم يمي، راح ارفع لك بحير باكر غداك يمي. والله ونعم، والله نتشرف بيكم. هسه انا باكر اجيكم بالسيارة؟ اي بالسيارة، تعال وين على بالسيارة. خوش خوش خوش. قل له شكو باكو بعد استاذ بشر شلون؟ والله بخير، المنطقة بخير، ماي وكهرباء وسويناها ما كيتي لك. نورت نورت كل منطقة. دبارك على صالح، دبارك على صالح. لا زين طيزي زين. حكى، قل له قل له طيزي حكى. اي اي. قل له طيزي حكى صالح. ياك يا رجال. شاكل. ياك تعرفه بعد طاطلي. لا والله. قل له قل له نغمة. بخدمتهم بخدمتهم انا. شردونا بخدمتهم. انت استاذ معروف. قل له المالك. ولا شنو رتبتك رفعوه؟ لا والله بعدنا ضابط. هذا راح اصير لواء ان شاء الله. والله. شنو ضابط؟ شو انت؟ شو لي ما اسرح ما محقوله. هسه باكر غداك كم استاذ؟ والله ونعم، والله ونعم منكم. هسه انا بالنسبة راح اروح اجيب لك تحية. ايه. ما عدل ولا وباكر انت على غداك يمي. معزومين. معزومين. روح بالسيارة في شيل منه. يلا يا كافي كان. قل له خبر. بعد كافي لو بعد. جاب بطيخ ولا هذا وين تبغى؟ من المزارع جابني. اجي. بطيخ بطيخ. جاب السيارة بطيخ. ما عليك بطيخ، كل شيء تريد موجود. طرشي. قاعد له طيزي. طرشي موجود، موزة موجود. قل له قل له. ويلي صعد للسما. جابك اليوم يا حلال اليوم. سيرنا عليهم. قل له بالسيارة يفتر بيه. والله. شغل لي تبريد. ضربت الغداء وبعدك. لا والله تغدينا الحمد لله، شكرا مركز زوري. ايه. لا باكر تحيره انا تابع لك، شنو مركز زوري؟ انت عمي استاذ معروف. قل له لابس القاطه، جيب القاطه بدي داشه. اي خوش. عندك كبيرة. ايه. وباكر لك قاط يمي، انا راح افصل لك قاط. ونعم. قاط ورشمه، هاي الرسمة مال المطي. اوه المطي. خطيه المطي. زاقط العراق، اقول لك المطي شارد عن العراق كله. شلون؟ زاقط العراق. ما عليك رشمه راح افصل لك تخبل. والله نعم عم انت من اهلي. لا شلون مو انت الشيخ، عمي الشيخ ومعروف. والله. والله انت انسانه يعني انا احترمك. انت وين حاطين وين؟ احنا ايه؟ احنا بالسماوه حاطين. للسماوه يا بلا الخضر. ها؟ للخضر. اي للخضر عيني. سميني يا اخي كان غيب اللي معون سكران هذا. لا زين كفر دوم يسكر بطلع العرق هم ياهن. ويلي يلا قد شربت عرق لما قال الله بس شربت عرق سكير. هو انت سكير قاعد على اساس قمت تسمع مالتك انا ابو سيته فيته. نوم قلب عليه منيوت يقول ابو سيته فيته. ناف خربنا؟ لا مو خربنا، ما انا شو شنو؟ ها عيني ها. انت انا وياك ما نخرب، ما لك علاقة بحد. لا انت شلون تقول سيته فيته؟ شلون؟ شنو سيته فيته؟ مو انت حضرت طيزك سيته فيته. تقول عرق، تقول عرق. اي عرق كل شيء موجود عندنا. شوف لا كضيتك انا ماشي نقك بالحبل عتوي تاكل سمكات تجرد عتوي. اصحابك عندنا هنا. ايه. اصحاب ولا تريد تروح تتونس؟ لا، شغلات هاي ما ادورها، رجال فقير انا، حاب ما اريدها. لا، شو تدور؟ كل شي ما ادور. فروق. ايه. انا راح اضم لك كاف هسه. خوش. هي حج عدل، حج فيك حج عدل. قل له رشمه زين ضم لي. رشمه رشمه العجل لا تقطع العراق. اي لا. عندنا عجل كبير. ها؟ عندنا عجل. اي. ايه. هو انت العجل غير؟ ايه انا. انت خوش عجل. والله. قل له فريزي. والله. فريزي، انت فريزي من قاعد. والله عجل كبير، الله يستر كلش بالعراق. شلون لا. انت صرت حاليا؟ لابس افندي، بس عاوز نظارات ما عندي بالعراق، هاي كاتلتني. بالعراق راح اودي لك نظارات شمسيه. والله. والله راح اودي لك نظارات شمسيه سعرها 4.5 اوراق. خوش، يا عافيه عافيه. انا بخدمتك استاذ. خادم ربك حبيبي. والله. ما اقدر خدمه، احنا وين؟ ناس فقره احنا. لا لا لا، احنا ناس متواصلين استاذ. يلا خاطر اطلعك وياي لايران تمشي. هاي خوشي خوشي. لايران تطلع لو لا؟ اطلع، اي اطلع، اوصل اي. للسعوديه، للكويت، وين ما كان اروح. وين ما كان يعني تمشي. انا ما خاف عشان لا عندنا مرة لا حياة. ايه. اروحن. بالك على علاء، بالك على علاء. بخدمته بخدمته. قل له راح اسحب هو. عائلة كلها. لا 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 لا. متعوره. لا لا، اشوف لو هذا. قل. ولكن انت والله لو انتم مال البدو ملونين، العرب ملونين. بالك يعني. شنو عورة شنو هاي؟ على ترى يفيدك. على ترى يفيدك السبورت على. شنو غدك عراقيين يشون كلهم؟ لان انت انسان خوش انسان وانا احترمك، لان انت فصل درجه كبيره، احترمك انا. قندر انه ضربت في عراقه علي دمرته كله نب قندره. اجرك استاذ حبيبي، اعطيني اللاعب مالتك بعد ما ادور وياك، لان انت طلعت ما لي حظ. هاولي حبيبي. شلون ما بي حظ انا؟ هاي الشيخ مال عشيره 8 طن. لا لا لا، مو انت، قلت لك اللاعب مالتك ما لي حظ، انت عشيره انت خوش زلمه. انا اقول عبالي كان شنو نعيه؟ لا لا لا، انت خوش زلمه، انت حطك على راسك. لا لا لا، سويت نعيه. لا لا لا، تروح بدون البعير. والله. والله. البعير زين. والله البعير مضبوط، بس انت راح تقطع انا. نظارات نظارات ها. ها ها انا ها. حبيبي. شلونك؟ انت باكر نجي كم خطار؟ اي باكر تجيني ولا ما تجيني، باكر اطلب الحج من عندك ترى انا ما تجيني. لا والله قبل باكر قبل طلع الشمس انا عندكم محول. هاي ولا ما جيتني حرام اخر ترى فصل من لا. لا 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 لا، صار بالخدمة، بس حضر لنا غدا دجاجة. دجاجة. لا شنو دجاجة؟ غير باكر اذبح لك حلو الشيخ، انت مشايخ شنو؟ لا والله. والله حتى انا احترمك، خوش زلمه انت. والله ونعم. ربنا خصنا تلبس افندي. ايه. والله انا انت انسان معروف، انسان يعني متواصل الى مرحله. ها انا ها. يلا طيب على. هاك يا يلا سولف وياه.